عبارة عن بناء هندسي من الصوت. تبدأ باستخبار تقيل يعرض فيه العزف مهارته، وبعدين ندخل في المصوت ونمشي في الإيقاع لغاية ما نوصل للختم السريع اللي بيخلي السامع في حالة طرب وسلطنة ملهاش آخر. الفرقة الموسيقية بتعتمد على الآلات الأصيلة زي العود التونسي والقانون والرباب، ومعاهم الطار والدربكة اللي بيظبطوا الإيقاع، وكلماته دايما بين الغزل العفيف وجمال الطبيعة والروحانيات الصوفية. ورغم إن الروح واحدة، بس المالوف في كل بلد له طعم. المالوف القسنطيني في الجزائر له وقار وهيبة، والمالوف الليبي بيعتمد أكتر على الإنشاد الجماعي القوي. أما في تونس فالمدرسة الرشيدية قدرت تحول الفن ده من مجرد حفظ وارتجال لعلم وموسيقى مكتوبة ومدروسة، عشان تضمن إنه يعيش للأجيال اللي جاية مهما الدنيا اتغيرت. لغاية النهاردة المالوف لسه هو زينة الأفراح التونسية، وهو روح ليالي رمضان، وصوته بيوصل للعالم كله في المهرجانات الدولية. المالوف مش مجرد تراث قديم في الكتب، ده كيان حي بيفكرنا دايما إن الفن الحقيقي ما بيعرفش حدود، وإن الجمال الأندلسي اللي ضاع من زمان لقى في تونس وشمال إفريقيا وطن يعيش فيه للأبد. المالوف حكاية وطن بتتحكي بالأوتار وبتتحفظ في القلوب. فقرة الانفوجراف. فقرة الانفوجراف بنتكلم فيها عن شخصية عربية بارزة، وزي ما بقول لكم دايما انه لو كان شخصية عربية بارزة في مجال الأدب ولغتنا العربية فبيكون تأثيره في الوطن العربي فقط، لكن لما بيكون شخصية علمية الحقيقة علمائنا أثروا في كل أنحاء العالم. النهاردة شخصيتنا أدبية، كاتب، صحفي، لكن الحقيقة إنه مثير للجدل جدا. شخصية اسمها علم بشكل كبير جدا في وطننا العربي لأن ليه أسلوب مختلف، فتح ملفات كتير جدا، لكن كانت ملفاته بتتفتح بشكل معين، ساخر في أغلب الأحيان، جامد في أحيان أخرى، لكن الحقيقة إنه في ناس استساغته وحبته جدا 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 واستساغت أسلوبه ده، وفي ناس كان بالنسبة لها وما زال محير جدا جدا. الشخصية اللي احنا بنتكلم عليها النهاردة هو الصادق النيهوم. تعالوا إن احنا نتعرف عنه بشكل كبير، أهم محطات حياته، بداياته، أعماله، خاصة إنه هو عمل في صحيفتين مهمين جدا، صحيفة الحقيقة وفي مجلة الأسبوع العربي. تعالوا نشوف مع بعض رحلته من خلال فقرة الانفوجراف. يلا بينا.
في فقرة المرشد السياحي اللي بجد بحس إنها حقيقية جدا. بنخش مدينة من المدن العربية، بنعرف عنها حاجات كتير، بنشوفها بعينينا، بنتمشى كده ونعيش جوه شوارعها وأماكنها، ونشوف ناسها، نشوف أكلاتها، نشوف حاجات كتير جدا فيها. النهاردة الحقيقة المدينة من أول ما تشوفها كده هتحس إن أنت داخل فيلم خيال علمي. يعني حاجة رهيبة، كمية من التكنولوجيا والمباني الرائعة الشاهقة اللي شكلها المعماري جديد وغريب، كأن بجد سافرت لا إما في رحلة للفضاء لا إما دخلت فيلم خيال علمي. مدينة لوسيل في القطر، والحقيقة انه مبنية ازاي بقى، معمولة ازاي، الفكر جه ازاي، بس هي كل حاجة فيها بتكنولوجيا، كل حاجة فيها تكنولوجيا. فايه رأيكم كده نروح ونكتشف المكان ده؟ بالنسبة لي انا جديد ما شفتوش قبل كده. يلا نروح وننبسط بالرحلة الجميلة دي. يلا بينا، والفقرة الجاية يلا. على بعد 20 كيلومتر فقط شمال العاصمة القطرية الدوحة تولد مدينة من رحم الخيال. هنا حيث امتزجت رائحة البحر بعبق زهرة لوسيل النادرة التي منحت اسمها لهذا المكان. ترتفع اليوم ناطحات سحاب لا تعانق السماء فحسب، بل تعانق المستقبل. لوسيل ليست مجرد توسع عمراني، بل هي مدينة الحياة، مشروع تبلغ تكلفته 45 مليار دولار ليرسم ملامح قطر في عام 2030 وما بعدها. تخيل مدينة صممت لتخدم الإنسان أولاً. في لوسيل تم تطبيق مفهوم مدينة ال15 دقيقة، حيث كل ما تحتاجه من مدارس وعيادات ومراكز تسوق يقع على بعد دقائق معدودة من منزلك. هنا تمتد البنية التحتية الذكية تحت الأرض، من أنفاق تبريد المناطق التي توفر الطاقة إلى شبكة شفط النفايات المركزية. أما فوق الأرض فيتحرك ترام لوسيل بهدوء ليربط 19 منطقة حيوية، ويمنح السكان والزوار وسيلة تنقل ذكية تغنيهم عن صخب السيارات وزحامها. خلف هذا البريق المعماري يقف محرك مالي وهندسي جبار، حقل الشمال، أكبر حقل غاز طبيعي في العالم، هو القلب النابض الذي يمول هذا التحول. وبينما تشاهد الأبراج في منطقة المارينا، لا يمكنك تجاهل مشروع معبر شرق الطموح، 3 جسور أيقونية من تصميم كالاترافا ستتصل عبر أنفاق تحت الماء لتربط المدينة بالدوحة والمطار، محول الساحل القطري إلى عمود فقري حضري واحد. في قلب المدينة يقبع استاد لوسيل الوعاء الذهبي الذي شهد تتويج ملوك القرى، لكن قصته لم تنتهي بصفارة النهاية، فهو اليوم يتحول بذكاء إلى مركز مجتمعي نابض يضم مدارس ومقاهي ليكون جزءاً من حياة الناس اليومية. وبالانتقال إلى جزر قطيفان الشمالية نجد قمة الرفاهية المائية، حيث المتنزهات العالمية وفنادق ال5 نجوم. أما
بلاس فاندوم فهو ليس مجرد وجهة للتسوق، بل قطعة من باريس أعيد بناؤها بروح قطرية، حيث القنوات المائية وعرض الليزر تروي قصصاً من الجمال. لوسيل هي الاختبار الحي لمدى قدرة الدول على تحويل الثروات الطبيعية إلى رأس مال حضري مستدام. إنها مدينة توازن بين العولمة الصارخة وبين التراث العربي الأصيل. بحلول عام 2026 ومع اكتمال المزيد من ملامحها، لن تكون لوسيل مجرد نقطة على الخارطة، بل ستكون الدليل القاطع على أن الأحلام الكبيرة إذا ما اقترنت بالتخطيط الذكي يمكنها أن تغير وجه التاريخ. لوسيل، حيث يبدأ المستقبل الآن. نيجي الكلمة المعناها، والحقيقة الفقرة دي مشوقة جدا بالنسبة لي، لأنه في كلمات كتير جدا احنا بنقولها ومتخيلين انها كلمات أجنبية. بنكتشف ان الكلمات دي عربية، وده ايه اللي بيخلينا يحصل لنا اللخبطه دي؟ يمكن لانه طبعا فترات كتير جدا جدا كان في استعمار، كان في الناس بتاخد من لغات اجنبيه سواء الفرنساوي سواء الانجليزي، فيمكن ده اللي مرسخ في دماغنا انه الكلمات اللي بتتقال دي هي مأخوذه من هذه الايام. لكن الحقيقه والاكتشاف اللي اكتشفته معاكم في برنامجنا في يوم جديد انه لا، ده في كلمات كتير جدا مأخوذه عن اللغه العربية. فالنهاردة هنتكلم عن مجازين، مجازين بالفرنسي، مجازين بالإنجليش. هل الكلمة دي هي بقى كده مأخوذة ولا هي أصلها عربي؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في كلمة ومعناها. يلا بينا. نيجي لفقرة الحكاية العربية الجميلة، واللي زي بالظبط كده لما كنا بنستنى لحظة ما ننام عشان نسمع حكاياتنا الحلوة من جداتنا أو أمهاتنا،
ونسمع حكاية يمكن في الظاهر كانت واحنا صغيرين بتبان لنا ان هي حكاية ممتعة، احنا عايزين نسمع الحكاية عايزين نسمع الحكاية، يمكن عشان نسافر بخيالنا قبل طبعا ما يبقى التلفزيون شاغلنا الشاغل وقنوات دوسة ريموت نسافر الدنيا كلها ونسمع حكايات منها الحقيقي واللي مش حقيقي، ونشوف أفلام من كل أنحاء العالم. كل ده كان في قصة صغيرة بسيطة بيحكوها لنا قبل ما ننام، تشغل خيالنا وتشغل إدراكنا ونتخيل الأشكال المختلفة سواء لحيوانات سواء لبني آدمين. عندنا مصادر كتير، عندنا ألف ليلة وليلة، وعندنا السندباد، وعندنا كليلة ودمنة، وعندنا حاجات كتير أوي. النهاردة كليلة ودمنة. طيب هنسمع حكاية إيه؟ هنسمع حكاية الغراب والتعبان. فواضح كده من الشكل الغراب ليه طريقة تفكير بشكل بأنه طائر بحاجات كتير جدا، وعندنا التعبان اللي هو رمز للخوف ورمز كده ورمز للدهاء والمكر. طيب القصة أكيد هنخرج منها بمغزى كبير، وهنشوف فيها طريقة مكر ودهاء لكل واحد فيهم. مين فيهم هينتصر، وهل هينتصر حد فيهم على التاني ولا لأ؟ ده اللي هنشوفه من خلال حكاياتنا العربية. يلا بينا. كان يا مكان في غابة بعيدة ومن زمان، قالوا كان فيه غراب عايش في أمانة الله فوق شجرة عالية، لكن نصيبه خلاه يسكن فوق جحر تعبان أسود ملوش عهد ولا أمان. كل ما الغراب يربي ولاده الصغيرين، التعبان يتسحب وياكلهم بدم بارد ويسيب الغراب في حسرة على ضناه. الغراب من كتر القهر فكر يروح يهاجم التعبان ويخلص منه بنفسه، لكن صاحبه ابن قاوة كان راجل عاقل ومثقف، وقفه وقال له: يا صاحبي اللي انت ناوي تعمله ده انتحار، التعبان قوي والمواجهة معاه خسرانة، انت محتاج حيلة ذكية تخلصك منه من غير ما تعرض نفسك للخطر، الدماغ هي اللي بتكسب في الآخر. الغراب سأله بلهفة: طب والعمل؟ ابن قاوة رسم له الخطة وقال له: طير فوق بيوت الناس وعينك على أي حاجة غالية تخص الهوانم، عقد ذهب أو غوايش، اخطفها وتطير على مهلك عشان الناس تشوفك وتجري وراك، وأول ما توصل عند الشجرة ارمي الذهب في جحر التعبان والكل بيتفرج عليه. الغراب نفذ الخطة بالحرف، نزل زي الصاروخ على عقد ذهب غالي لواحدة من الأعيان وخطفه وطار بيه. طبعا الدنيا قامت وما قعدتش، والخدم والحرس جري وراه بالعصيان، والغراب بذكاء كان بيطير شوية ويستنى شوية عشان يفضلوا وراه، ولما وصل عند الشجرة رمى العقد جوه جحر التعبان واختفى هو فوق الشجرة. الناس وصلت وبدأت تفتش في الجحر، فطلع لهم التعبان وهو غضبان وبينفخ. طبعا الناس ما تفهمتش معاه ونزلوا في ضرب لحد ما خلصوا عليه، وأخدوا العقد بتاعهم ومشوا. ومن يومها الغراب عاش في سلام وأمان، واتعلم إن الحيلة والذكاء بيقدروا يهدوا جبال من القوة والبطش. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. الختام جه بسرعة والوقت مر معاكم بشكل سريع جدا جدا. يا رب تكونوا استمتعتوا معانا. اتكلمنا في الموضوع عن المالوف والموسيقى اللي موجودة في المغرب العربي، وازاي فضلت محتفظة بشكلها وتراثها رغم التجديد والتحديث فيها. شفنا كمان ورحنا مع بعض للوسيل في قطر، وشفنا التكنولوجيا والشكل الرائع المبهر.
شفنا كمان كلمة ومعناها، وعرفنا إن مجازين أصلها عربي. كمان رحنا أخيرا سمعنا حكاية جميلة للغراب والتعبان، وطلعنا بمعلومة وحكمة كبيرة جدا. فنختم معاكم ونقول لكم صباح يوم جديد، واستنونا إن شاء الله الأسبوع المقبل في نفس الميعاد وحكايات جديدة. يلا بينا.